حنا دابا الكراول خدامين به ومن اليومي ديالنا، وما لا حيدوا لنا الكراول ما عندنا فاش نخدموا، ما كاينش عندنا فاش نخدموا، ما كاين لا مصانع في هاد سيدي رحال في الشاطئ. في سيدي رحال الشاطئ ما كاين لا مصانع لا معامل فاش نخدموا لا والو. انت اب اسره؟ انا اب اسره وعندي جوج وليدات. وكيفاش غادي يحيدوا لكم الكراول؟ ما فهمتش، واش جاو عندكم، هادشي حدا جاو عندكم ولا كيهدونا باش غيحيدوا لنا الكراول. دابا حنا لا حيدوا لنا الكراول سيدي ما عندناش باش نخدموا، ما عندناش باش نوكلوا وليداتنا. لا حيدوا لنا الكراول ما عندناش. هاد الكراول تتنقلوا بهم الناس للسوق؟ تتنقلوا كنقلوا بهم الناس للسوق، نقلوا بهم الناس يقضوا المصالح ديالهم، نقلوا بهم الناس للحمام، نقلوا بهم الناس للشاطئ، المعرض، فيما بغاو الناس كنديو. ما حاولتوش تواصلوا نتوما؟ بزاف ديال الناس ديال الكراول كاين اللي ما بغاش يبان، ما حاولتوش تواصلوا مع المسؤولين؟ المسؤولين ما هما اللي كيهدونا باش يحيدوا لنا الكراول، مع من غادي تواصل؟ هددوا اشنو قالوا لكم؟ رجال دارك هما اللي كيجريو علينا. واش ما عمركم زعما درتو شي accident؟ واش ما تتسببوش عراقيل الناس؟ دابا الدراري الصغار اللي كيسوقوا الكراول هما اللي كيديروا الحوادث. الحوادث. هما الناس اللي بعقولهم مسؤولين ما كيديروش الحوادث. ياك. وشنو هما المتطلبات ديالك انت بالنسبة لك؟ انت اتصلتي بينا وتخرج معنا في هذا الفيديو، اشنو اللي بغيتي تطلب من المسؤولين؟ من المسؤولين ينظموا هاد الكراول ويحيدوا الدراري الصغار، ما يبقوش يخدموا في الدراري الصغار في الكراول. ما يخدموش الدراري الصغار. ما يخدموا الناس الدراري المسؤولين يخدموا الرجال الكبار. واخا دابا الدراري الصغار بقى فيهم الحال تيخدموا، ماشي مشكل، ما عندكش حق تبان. قول لي بالنسبة لك انت بشحال من عام وانت خدام في هذه الخدمة هذه؟ وشي 5 سنين بحال هكا. 5 سنين ما ساهلاش 5 سنين. يعني دابا انت لا ما بقيتيش خدام هذه الخدمة فاش تخدم؟ وفاش تخدم؟ ما تمشيش تضرب تماره. والو. ما كاينش. بشحال تتصور في النهار؟ وكل نهار رزقو. كاري شاري؟ لا ديالي كرويله ديالي. لا واش كاري الدار ولا شاري؟ لا الدار ديالي. الدار ديالك، يعني هذا هو القوت اليومي ديالك. هذا هو القوت اليومي. واخا شي رسالة للمسؤولين يشوفوك؟ وكنطلبوا من الناس المسؤولين يتعاونوا معنا وخلونا نترزقوا بهاد الكراولات المعيش اليومي ديالنا. انت فين تتواجد؟ كنتواجد في دوار الغابة السوالم الطريفيه. سيدي رحال. جماعة السوالم الطريفيه. سيدي رحال الشاطئ. سيدي رحال الشاطئ. مشرفين خويا العزيز. الله يعاونكم. اللهم امين. الله يحفظك.